اقسم بالله غير بمجرد ما دخلنا الشقة هذيك شعرت باحساس غريب، لان احساسي هذيك الهندسة ماشي تاعنا. كي كملوا قلت له سي رزقي، قلت له هكذا لانه صديق، قلت له شحال بنيت دارك هذه؟ قال لي ما بنيتهاش. قلت له شحال كريتها؟ ما كريتهاش. شحال شريتها؟ ما شريتهاش. كيفاش تسكن هنا؟ ما بنيت ما شريت ما كريت. قال لي كيفاش الشيخ؟ كيفاش يا اخي؟ تعرف الشيخ هو اللي خلاني بابا يعني الله يرحمه. قلت له بابا شحال شراه؟ ما شراه. شحال بناه؟ ما بناهش. شحال كراه؟ ما كراهش. كيفاش وصلتوا له؟ قال لي راحت لك ولا؟ قال لي كي راحوا هذوك حنا كيما الجزائريين جينا فتحنا الباب وسكننا. قلت له قال لي كي راحوا هذوك حنا كيما الجزائريين جينا فتحنا الباب وسكننا. قلت له يا سي رزقي ان القران قد نزل فيك وفي ابيك.